قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. والله العظيم يقسم لي طبيب من أحبابنا الجراحين يقول لي والله يا شيخ محمد تقدمت لأجري جراحة لرجل من أهل القرآن. يقول لي الرجل تجاوز 70 سنة، وجهه كاللبن الحليب كالقمر ليلة البدر ما شاء الله، واللحية كلها بيضاء نور. يقول والرجل دخل فوجدت الرجل يبكي، فأنا بقول له يا والدي أنت بتبكي ليه؟ أنت خايف لأن أنت ما شاء الله رجل يعني من أهل الدين ومن أهل القرآن. قال له يا ابني أنا مش خايف من الموت، لا حاشا لله، أنا مش خايف من الموت. قال له ما خايف من إيه؟ قال له أنا خايف بس من البنج. قال له طب البنج خايف منه في إيه؟ قال له أنا خايف بس البنج يضيع عقلي، ما اعرفش أقرأ الورد القرآني اليوم بتاعي. يا الله، مشغول بقضية الورد القرآني. قال له أنا الورد، قال له بتقرأ قد إيه في اليوم؟ قال له بقرأ كل يوم 5 أجزاء. لا إله إلا الله، كل يوم 5 أجزاء، 5 أجزاء، يعني في الأسبوع تقريبا يختم مرة، الأسبوع يختم مرة، على كل 6 أيام يختم مرة. فسبحان الله الطبيب بيقول لي، بيقسم لي بالله، يقول لي والله يا شيخ محمد تمنيت أن لو انشقت الأرض وابتلعتني. رجل سنه أكتر من 70 سنة بيعيط عشان خايف يفوت الورد القرآن اليومي وهو داخل لعملية جراحية. قال بدأت أكلمه وقلت له إن شاء الله ربنا هيكرمك وكلام من هذا الكلام الطيب الجميل. يقسم لي بالله، يقسم لي بالله، يقول والله أتيت بمجموعة من إخوان الأطباء وأشهدتهم على ذلك لأنني لم أتصور أن يقع هذا بالعقل أبدا في دنيا الناس. قلت له إيه اللي حصل؟ قال لهم ما تدوليش البنج إلا بعد ما أشرع في قراءة الورد بتاعي. أنا هتوضى، أنا متوضى لهم، أنا متوضى، أبدأ في قراءة الورد بتاعي. لو دخلت كده يعني قرأت 3/4 اعطيني حقنة البنج وتوكل على الله. يقول لي أقسم بالله يا شيخ محمد شرع في قراءة الورد ودخل الطبيب وأعطاه حقنة البنج، يقسم لي بالله ما توقف الرجل عن القراءة أثناء العملية الجراحية حتى أفاق من البنج وهو يقرأ كتاب الله جل وعلا. يا حبيبي ده موضوع تاني خالص، ده موضوع تاني خالص. ما تتصورش القضية، ما تتفلسفش كده ولا تتفزلك كده. ده أسأل الله أن يرزقنا لك الثبات والسداد والتوفيق والإخلاص.